السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله جايه لكم فيديو جديد عن العنايه بالبشره. فيديو مهم جدا وازاي نهتم ببشرتنا طبعا، وخصوصا الوش، لان هو اكثر عرضه للشمس والهواء بالنسبه للناس اللي بتشتغل يوميا وبتخرج وكده، فبتعوز عنايه ببشرتها اكتر وبتهتم بالكريمات طبعا والماسكات والحاجات ديت عشان نضاره البشره ونضاره. بنحتاج طبعا نعمل ماسكات كتير، يعني تقريبا مرتين في الأسبوع أو 3. وطبعا كريمات ترطيب صباحا ومساء، بس كريمات الترطيب ما ينفعش بيها في الشمس عشان البشرة بتاعتها ما تتحرقش. فأنا جايبة لكم النهاردة 3 أنواع أنا بستخدمهم. طبعا أنا منقبة فمش بستعمل كتير وبشرتي مش بتتعرض للشمس أكتر. وطبعا اول نوع معانا من الماسك هو نوع الطامي المغربي. ده مهم جدا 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 وبيفيد البشرة بتاعتنا وبيعمل على تفتيح البشرة وإزالة الجلد الميت والرصوص السوداء من البشرة بتاعتنا. لو في حبوب أو كده كان في وشك وراحت، فبيشيل الجلد الميت اللي هي مكان آثار الحبوب وبيعمل على تفتيحها وبيفتح المسام. طبعا لو البشرة بتاعتنا مرهقة وكده من الشمس والهواء والتراب وكده، فده بينضفها جدا. وهفتحهولكم من جوه وهوريهولكم اهو. ده بيكون شكله من جوه، ده بيكون الشكل بتاعه. طبعا انا كنت لسه جايباه من فترة قريبة، فاستعملته مرتين 3 بس. ده بناخد بشرة، بنحط حبة كتير كده على البشرة بتاعتنا وبنحاول نعمله دائري فرق كده بالراحة. طبعا ما بنعملش كده، لا احنا بنعمل دوران كده على طول وبنسيبه لمدة حوالي 10 دقايق على بشرتنا. طبعا بنحس فيها ان هي بتاكلنا شوية والبشرة بتشد معانا. اول ما بتبدأ تشد كده وخلاص الطمي بتاعنا ينشف على البشرة، بنبدأ نغسله بمية دافية، مش بمية برد خالص، بمية دافية، وبنشطف وشنا وبنشفه بالراحة بالفوطة بتاعتنا. طبعا هو ريحته بتكون وحشة شوية، مش بتكون يعني ريحتها حلوة وكده، بس هو بصراحة جميل جدا جدا. أنصحكم تستخدموه. تاني نوع معانا هو النوع الماسك ده. مهم. ده برضو تفتيح البشرة ومش غالي جدا، يعني حوالي 15 جنيه. وبتاع الطمي برضو في السعر ده مش بيعدي 25 جنيه تقريبا، على حسب المكان اللي انتوا فيه يعني. انا عن نفسي جايباه ب25 جنيه. ده برضو ده جميل جدا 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 للبشرة. ومش غالي برضو. ده انا جايباه ب10 جنيه. بيفتح البشرة بطريقة رهيبة جدا وبيدي البشرة نعومة كده وتحس ان بشرتك طرية. بيفتح البشرة برضو وبيفتح الاماكن اللي هي السودة في الوش كده، ولو في برضو رؤوس سودا بينضفها بس مع الاستمرار، يعني مش اقل من شهرين تقريبا. وتعالوا نشوفوا شكله من جوه. ده بيكون لونه من جوه اهو، وريحته جميلة جدا جدا جدا، زي ما يكون عليها عطر كده، تبقى ريحته جميلة جدا. انا بحطه برضو لمدة حوالي، انا بستخدم ده برضو مرتين في الاسبوع، وبستخدم التاني برضو مرتين في الاسبوع، بس ده يومين وده يومين. لان ده عاجبني جدا برضو، بيخلي البشرة طرية كده وبينقي يعني، بيديها ملمس طري وحلو. وفي السعر مش غالي خالص، انصحكم تستخدموه برضو ده او ده زي ما انتم حابين. تعال بقى ايه المرطب بتاعنا. انا بحط بعد كل ماسك انا بعمله بستخدم كريم ايفا بالعسل، طبعا معظمكم اكيد عارفينه. في ناس كتير بتستعمله، ده حلو جدا جدا للبشرة، بيرطبها بعد اي ماسك. وطبعا بيتحط مرتين برضو الصبح وبالليل. ده ممكن تستخدميه يوميا عادي، مفيش مشكلة، بس انا بحطه برضو بعد الماسك وبستخدمه يوميا صباحا ومساء. بس مش بتطلع بيه في الشمس، سواء منقبة او مش منقبة، ما بتطلعيش بيه في الشمس خالص عشان بشرتك ما تتحرقش وتبوظ. ده بيخلي البشرة طرية جدا وناعمة بطريقة فظيعة، بيعمل على تفتيح برضو من اي حاجة فيها. بيخلي البشرة بتاعتك نضيفة جدا جدا. طبعا مش كل البشرة بتمشي عليه.
في نوعية من الوش بتمشي معاه، وفي نوعية لأ. لو انت بشرتك جافة أو دهنية على حسب استعمالك ممكن تجربيه. لو انت ماشية بنوع تاني مرطب بعد الماسكات عادي. اما الماسكات مع اي بشرة بتمشي عادي سواء جافة او دهنية، انت بتستخدميها وان شاء الله هتجيب نتيجة معاكم. ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تدعموني بلايك واشتراك للقناة، وتدوسوا لايك للفيديو وتكتبوا لي رأيكم في كومنت. ان شاء الله هجيبكم فيديو جديد. باي.